السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في برنامج الحريف. النهاردة هنتكلم عن صفقة زيزو للأهلي، الصفقة اللي الناس كلها عرفتها من شهرين بس خلاص اتأكدت. على فكرة في الأول كده أنا زملكاوي، بس خلينا نشتغل باحترافية شوية زي الأندية الأوروبية. الكرة في مصر بقت سبوبة، وده مش كلام جديد، كلنا عارفينه. هتقولي فيه مجاملات؟ هقولك تمام فيه، ومش لنادي واحد، لا لكل الأندية. جمهور الزمالك كان بيقول زيزو أحسن لاعب في مصر، وجمهور الأهلي كان بيقول ده لاعب ضربات جزاء. دلوقتي الكلام اتشقلب. ليه ما نقولش إن زيزو لاعب كرة قدم مش ملك لنادي معين؟ زي ما لاعب بيروح من الأهلي للزمالك ليه يبقى خاين، واللي بيروح من الزمالك للأهلي يبقى ابن النادي؟ يا جماعة اللعبة دي بقت كلها عشان الفلوس. صعب تلاقي حد بيلعب عشان حب الكورة، كله عايز يجمع أكبر قدر من الفلوس قبل ما يعتزل. الدوري المصري أسعار خرافية وأداء تعبان، مفيش لاعب واحد لا في الأهلي ولا في الزمالك يستاهل الفلوس اللي بتدفع له. لو اتعاملنا مع لعيبة الدوري على إنهم موظفين في شركة، أقسم بالله محدش هياخد أكتر من 8000 جنيه في الشهر. في الآخر زيزو ده لاعب كورة من حقه يختار مستقبله. الانتماء كان في زمن أبو تريكة وحازم إمام، دلوقتي مصالح وبس.